خلص. شلون الاحوال؟ بس انا بعرف ابو زينب، انا ما اعرف ما ادري. حتى ما يعرفوا المتر. لا تسرع لا بابا. Driving and texting. لانه احبه. والله العظيم حتى يضيع الحمار من الحمار. يا واحد خايف من الحمار. التجارة اعلى. والله هو قال سالينه قال راح ترجع للتجارة. جزيزة راح ترجع. هذا وين هاي؟ هاي وولف سي وولف. I see wolf is in the blunder. هذا sea wolf. يا بيا. لا لا ما حلوان. لا طارق يريد يلبس بكيني. يلبس بكيني ليش ما يلبس بكيني؟ بعدك عايش بالله. هاي كلها انا العبارة، هاي العبارة. لا تطلع. لا تطلع، هناك. وين للدايم؟ كيف وصلنا 80؟ احنا بصف الجنوب 70. هاي المنطقة ترى وين يا رجل؟ لا صايدين شو يقول مالتك؟ لازم تاكل محل. 83. هاي شنو هاي العلامات؟ اكو fishes on it. حضر لندن لو بعد. بس شوف خطأنا شنو؟ خاف نزحف على الجرف. قصدي مو بس نزحف، انه خاف بالطريق. لا مو بالطريق. لا احنا شوف هاي ذاك الطريق. هذا النم باركات ما يحركن. اي. يتحركن شنو؟ لا مباركات هذا، بس اللي عنده سرة يطب، اللي ما عنده سرة يبقى برا. خلي راح تسوي. يلا دهدها عاد لليد. يلا راح ارجعها على البيت يا دبه. وين تخلي؟ لحظة. شو يقول؟ ما يقدر هسه تعطيك السمك لانه يعني المحرك مشتغل، السمك ينهزم anyways. زين احنا مو قريبين كلش على الجرف هيك؟ لا perfect، هو السمك هيك. ذب يا بعد. يلا لحظة. دب ابقى لازمه، بس لا تشمره شمر، رجعه شوي شوي ترى يعدتك. okay هاي نزل روح. وين مربوط؟ مربوط ولا؟ لا مو مربوط، خلينا نشوف كيف. 70 feet عمي. قد يقرا؟ دا يقرا 70. ما يوصل مالتك ايش قد؟ ما يوصل صديقي. ما وصل لك. ما وصل، خلص الحبل. لا ما وصل؟ انت 70 feet. خلص الحبل. Holy fuck. لا اكيد ما وصل ولا طخ قاعد. وين اسوي عندي اليوم خالتي انا هسه؟ وين جداحه صديقي؟ حجي صديقي لازم نحرك لان راح نرجع. يلا حرك حرك حرك. بس هذا هم مشى مال هذا. هم يا طريق مال. شفتوا 70 feet ما وصلنا. يعني خلينا نروح لغير مكان. بس لازم بكين، بس اللي عنده بكين يصعد بالصدر. ابو زينب بعد متلب باليد ولا يهدى. والعز راح. رجعنا قاعدين احنا ماكو جو ولا شيء. محمد بروحك ما كبيتك. هذا ابو الاء، هذا اني، سامع عينك مال هذا اني لا لا. زين. لك من واحد. بس ما طول نقدر نرجع على الجرف. Okay عمي ذاك اليوم تبهذلنا، الهواء لعب بينا طوبه. جتك message. يلا بقى احضر الشبشب. هلا ابو زينب، مو تعطيني مالتك الصيده وتعال طلعها. يقول لك your fish, you free your hook, you clean your fish. والله This is a new rule. اي وحده بس ابدا اوخرها من الطريق. هو دا اوخرها من الطريق. لحظة تصعد ترى. لحظة لحظة لحظة. اسحب برا. انا دا اسحب شيء ثقيل. والله. seaweed؟ شوف المنيو. جيبه جيبه خليه يفيدنا هذا. هذا بيريد. عشان محمد ماشي؟ يعني سبته سبته محمد سبته طلعها. صباح ايش اقول لك؟ يعني ذاك اذا يشمر شوية قوي تجي علينا. يفيدني. مالتي هذا شنو السالفة؟ وين وش الرجال؟ تعال علي اقترب. الملك فوق من الصفحة. لا حد يتجاوز. حد يتجاوز على territory مال اخر. نرزق ابو زين. ايش بيه ابو زين؟ اول شمرة صعد. بخت. السمكة منا واحدة حوله بالكاش عندي يا ابو زينب. مولاي وابن مولاي. شوف انا راح اسوي له اظافيرها. للسناره بكت الله. انا مانيكير. خلت القاله حتى شو اسمه تشلب هناك. وين راح تشمر ابو زينب؟ عندي السناره مال سمك صغار هسه. هسه اضبط لكم سمك صغار. اقول لك الولد هذا المصري ايهاب تونس لو لا؟ ايش قد العمق؟ 9. هو ان شاء الله في بعد. سؤال، يطلع ال fish finder ارتفاع مال السمك؟ على ايش قد يسبح؟ لا، على ايش قد ابو زينب؟ لا، اكو سمكات fish finder ولا؟ ايه، 15. ايش قد؟ 15. ارتفاع ايش قد؟ 15. كم 15؟ انا 8. احنا 8. هو يقول لك 15 طلعوا سمك. هذا اللي مقصع ما من قلبي. ابو زينب، تعرف هاي البيت مال ال gear فوق؟ ال gear هاي اللي تشوفها، هذا ال gear مال فوق. ايه. بس دوس يا علي. ها. ماكو، اكو لا ماكو، ماكو، غير يحكي حتى. لا لا، ماكو ماكو، واحدة صغيرة يمكن واحدة صغيرة. لا والله ماكو. صار بيها يا هاي يصير هيك يعني. شنو صار بيه دوار البحر؟ هاي من الباخرة. ال boat اللي راح. الباخرة، لا، مو مال boat. هاي هاي سمكة ابو علاء. هلا والله، شغال علينا، خل اصورك. ما بعد زعلت بعد. الكبار، سمعتوا يابا؟ يقول لك عن الكبار، ما يريد يصورنا على الكبار. على الكبار. شمر، هاي شنو الكيس الجوا؟ تشرب. اقول لك هذا ممكن نستخدمه احنا كبيت، هذا الزغار، مو هذا اللي طلعته؟ إيه. خال ثقاله، ما خال ثقاله باله. ثقاله صغيرة. ها؟ اي صغيرة. هاي اثنين. اثنين، انا خال يمكن ام اثنين، يا واحد يا اثنين. انا عندي بس ام اثنين، ما عندي ام واحد. يا الله، ريدايه اريد. يا الله، انه يريد ريدايه. انت كل رسالة، انا عايز فلوس يا علي. اي، اوقف ابو زينب، على كيفك، غير تطلعيه. ابو زينب صعد. هاي معدل، حضرنا الشبكة. مو كلش كبيرة. هاي شنو؟ هاي كلها وهالقد. قلت لك مو كلش كبيرة. بدنا نصيدها، صار ثلاثة حبي. صور صور. طيب طيب، ما بدي. اليوم اني اخدم نفسك بنفسك. قبل كان ابو علاء يساعدنا. I catch my fish، I clean it، I free. افتح بس، افتح بس، افتح. صحيح. لا لا لا، اخويا اخويا. هاي بده يصوركم بعد هو شو القضية؟ وسام، انت وجهك مال بكينة تخربه بالسمك ليش؟ والله. ابو علاء، انت وجهك مال التصوير، شوف راح ذنب بمكاني، الله يغفر ذنبك، شوف شوف. يعني لازم هذا السايد، انت مو ذاك السايد. صدق انت من زمان ما صايد ابو زهره. ذاك الواحد ما قبل. زين، اذا تريد احسب ملاتي على ملاتك ومشي الحال، شو نسوي بعد؟ بس صار. اشتغلنا على لا البارد. تصور، لا تصور بعد. والله كله دا يصورها، ما لي شغلاني غير يوخر سن. انا امنيتي ريدايه فقط. امنيتك مو ذيك المرة صديت ريدايه. يعني شنو؟ ريدايه، اريد ريدايه معدله. ما اعتقد هنا نصيد ريداء من هذا الحجم. ان شاء الله. مو بعيد على رب العباد. Ouch. ليش هيك عالي؟ ابو زينب من يمك؟ ها؟ اعطيني بشرب. جاك. اكو خيط، اكو خيط هنا. دير بالك، حياك حياك. شلون؟ هامور هامور هامور. Hammer shark هذا يسمونه. شو وجهك. صديقك هو هذا ال hammer shark. عافية عافية. زين هاي اذا اعطونا شيء هذا شو يسوي هذا؟ ها هاي الا تلزمه يلا. اي لزم هذا؟ اي هذا مو مثل ذاك، مو ما يضرب ما يعض. اعطيني الزمك خليه يهدأ. يا حارثة. والله شوف ايش قد قوي. قوي؟ ايه. لا تقطع. يلا. رخي الخيط شوي خليه يصير يمك. راح يطلع زردومه، طلع مصارينه خطير. تعال تعال سنونك. اوه وين؟ شوف يلا ايه. صوره صور. نصور. ايه. شارك لاخ. شارك لاخ شارك لاخ ايه. ايه. يا وين شو؟ ايه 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 يلا هاي شبشتي يلا جيبها جيبها قرش. او لا جريه خرب صدام. يلا عوف مالتك السناره، تعال طلع ال hook مالتك. طلع ال hook انا. اصبر لحظة هو طلعهم دني. لا لا هي بالشبكة، عم يذبها هي بالشبكه، طلع ال hook. اخذ ال pliers من محمد صديقي. تعال تعال صوره خلينا نشوف. طلع ال pliers من، جيب ال pliers هنا صديقي. يقدر عليك يعضك. بس ابو نفس الكاميرا مالتي وين؟ حب الطين هاي الكلابتين. يلا صوره صوره خليه يلا مو الدم نزل كله بالهاي. اعطيني كلابتين. طيب طيب كلابتين. طيب كلابتين. يا ابوي يا ابوي. الواكلت مالتها لا تضبط خيط تعورني. كان لازمها للهاي بس طلعوا لي الخيط عم ارجعها بالمي. فلتت هي فلتت. Okay بس طلع الخيط ابو زين. طلع انا لازمها لهاي بس طلع الخيط، الزم الخيط مالتك صديقي. زين. على كيف، على راحتك. صور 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 صور. لحظة يا ابني. شنو السالفة؟ فينا هذا flounder؟ لا. قاعد نشوف اشكال. لا مو flounder، هذا يضرب ترى، دير بالك. بس عوفه ما حد. Stanley Brooks، Stanley Gray. يلا هسه يجي، هسه يجي السمك، هسه يجي السمك. بس دير بالكم ال hook مالتكم لي. انت هذا صور مو كاميرتك؟ تصور. بس ماكو شيء هنا اعطيني جوا. شرمات اثنين بلا زحمة عليك. يلا بس بس. يلا هاي تصوير تصوير. هذا ابو الاء من احلى بسام، احلى ابو زهراء، سلندوحه. احلى ابو زينب. شو يسموها هاي؟ Stanley Gray. دير بالك لا ضربك بالذنب مالته. الذنب له بالذيل. قا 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 قا. بنطلوني. تريد واحدة لوخ؟ خايف من ديله، شوف ديله يشمر علي. اي اي. طي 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 مالتك الشلاب هذا ابو اليد الطويلة. هاك خذ هاي ابو حسن. هاك الزم هاي، خلك قاعد هذه. طشها على هذا ديله بيسليه يوكلنا تبن. Okay. Yeah, you got it. Yeah. Got it. Thank you bro. هاي شنو دا تصور هسه؟ اي هي تدخل الشاشة حتى saving. هو يسوي له مونتاج. هنا سالي له مرة أخرى، هجمة هجمة هجمة. ساليلو يتقدم، ساليلو ساليلو يطلعها، ونخشى أن تكون هجمة مرتدة علينا. يا الله إنها سمكة، يا إلهي. هي حالاتها خلينا نعرفها يا شنو هي؟ خلينا نعرفها هسه حالاتها، ايش حالاتها؟ صار ساعة تزحمون طلعون catfish. يلا عين ابو ال croaker. يلا عيني، يلا ابويا، حولنا من ال sheephead لل croaker احنا. يا الله سمكتين catfish ات اثنين، يا الهي يحطم الرقم القياسي، يا الهي. خلينا نكتفي بعد نفسنا رجعنا علينا ترى. ما شاء الله ما شاء الله، اثنين اثنين قام يطلع محمد. يا الله يا الله يا الله. فلا هاي جيناكم، هاي ما ندري بيها شنو. قاعد تجر بالخيط وماكو. تجر بالخيط وماكو، واحنا وراها. طلعت ها طلعت والله كانها catfish. كانها catfish. مو catfish. كانها الله catfish. يا الهي انهم يصيدون ويلعبون. الله عينك يا محسن، يا الهي. كان خالي محسن. يا الهي. انظر انظر الاتيكيت هنا شلونه، انظر الاتيكيت الاخر هنا شلونه، انظر هنا الاتيكيت. الله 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 تعالينا. شوف هاي السمكة، شوف شوف هاي السمكة. الله انظر ابو زهراء انها سمكة، راح نقربها حتى تكبر السمكة شوية. عافية، اي عافية. طبعا هاي ثلاث اصابع بس. ساليلو يقول اكو عندها صار، عندها صار ساليلو. ساليلو يقول اكو والله. ايه علي وياك علي. شفته؟ يا boss. لا توقع ابو علاء. هلا هلا. علي وياك علي. على كيفك على كيفك. هذا ساليلو. لا لا تضب لا تضب، خليها على هذا ساليلو. هاي السمكة. يا الله. يا علي catfish، خرب صبحه، خرب صبحه. بس معدل هاي ال cat. يا الهي، انهم يلعبون، انهم يصيدون، لعنة الله عليك ايتها ال catfish.